السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان الأخوات تبارك الله عليكم. اليوم إن شاء الله هيكون الموضوع ديالنا على لا boîte de vitesse, la transmission. Avant de passer le mouvement من الموتور vers l'héros, عندنا une boîte اللي كتواجد entre elles واللي كتمر عبرها لو موفمون واللي كتحتوي على مجموعة ديال لي ميكانيزم في الانتيريور ديالها. هاد لا بواط كتسمى لا بواط دو فيتاس اللي كتمونطا à l'arrière du moteur. لو كونستركتور دي فواتور فكر باش يفابريكي هاد لا بواط من اجل تمكين لو كونديكتور من تغيير او تحويل السرعه من مستوى الى اخر selon la circonstance du route. Le mouvement qui passe من الموتور vers la boîte par l'intermédiaire ديال l'embrayage. L'embrayage le rôle ديالو هو كي accoupler le mouvement. يعني كيسمح لو موفمون تمر من الموتور vers la boîte. Et aussi كي ديزاكوبلي لو موفمون بمعنى كي يمنع لو موفمون تمر من الموتور vers la boîte. قبل ما ندخلو لو ديتاي ديال لا بواط دو فيتاس غادي ناخدو واحد الفكره كيفاش كتم لا كرياسيون ديال لينيرجي في لانتيريور ديال الموتور. معروف ان تو لي موتور ا كومبيسيون انترن كيخدموا بلو سيكل 4 طون، سواء لي موتور ديزل او ايسونس. وشحال ما كان فيهم ديال لي سيلندر 4 سيلندر 8 او 2 سيلندر. Tous sont utilisent le fonction ديال le cycle à 4 temps. لو سيكل هو ان اوردر اللي كيخدم به الموتور واللي كيشمل 4 ديال المراحل 4 رابور اللي هما l'admission, la compression, l'explosion et l'échappement. نبداو بلادميسيون اللي هو لو طون اللي كيتفتح فيه لا سوباب دادميسيون و لو بيستون كيديبلاسا للاسفل بوغ فيغ لاسبيراسيون دو لير. لو طون الثاني اللي هو لا كومبريسيون اللي كيتميز بلي دو سوباب فيرم اللي هما لا سوباب دادميسيون اي لا سوباب ديشابمون. Et le piston qui déplace l'air pour comprimer l'air. L'opération de la compression augmente la température de l'air à l'intérieur du cylindre. Le troisième temps, l'explosion. Le piston qui est à la fin compression, عندنا l'anjecteur اللي هو prêt باش ينجكتي لو غازوال سو بريسيون في واحد لو مومون بريسيز في الانتيريور ديال السيلندر. هاد لانجيكسيون ديال لو غازوال سو بريسيون افيك لير كومبريمي يشوفي كتوقع ان اوتو انفلاماسيون، واحد الاشتعال ذاتي. هاد ليكسبلوزيون اللي كتوقع في الانتيريور ديال السيلندر كتابليكي اون غرون فورس سور لو بيستون. لو بيستون كيديبلاسا الاسفل بواحد القوه كبيره اللي كدورنا لو فيلبروكان عن طريق لا بييل. لو كاتريام طون اللي هو ليشابمون اللي كيتفتح فيه لا سوباب ديال ليشابمون و لو بيستون كيديبلاسا لاعلى باش بوغ فيغ سورتير لي غاز برولي من الانتيريور ديال السيلندر. هذا هو لو سيكل اللي كيخدموا به لي موتور ا كومبيسيون انترن. نشوفوا كيفاش كتم لا ترانسفورماسيون ديال لو موفمون لينيير ديال لي بيستون لو موفمون سيركولير. عندنا لو موفمون ديال هاد 3 بيس اللي هما لو بيستون لا بييل et le vilebrequin avec l'effort ديال l'explosion هي متشابهة أو بمثل ما يحدث مع الدراجة الهوائية. باش نفهمو أكثر نقدروا نمثلوا القوة اللي كتابليكا على لو بيستون بليفور ديال راكب الدراجة على لو بيداغ. أيضا لو بيستون بلا بيد برجل ديال راكب الدراجة.
عندنا لا بييل اللي هي مطابقه بلو بيداغ، اللي كدير لنا لا ليزون ديال حامل القوه اللي هو لو بيستون مع مستقبل القوه اللي هو لو فيل بروكان. لو فيل بروكان ايضا نمثلوه بلو بلاتو ديال الدراجه. لو موفمون كتكون بهذا الشكل اللي من خلالها كتخيا لو موفمون سيركولير اللي كنحتاجوها في لا روتاسيون ديغو.